عشان تعرفوا قد ايه الدعامه شيلها سهل. وحتى كتير جدا من الناس اللي بتجيلي من خارج القاهره او خارج مصر عموما بقول لها تشيلها ازاي. احنا دلوقتي قدامنا ادي الخيط ببساطه او الحرير اللي مربوط بيه الدعامه بمقص صغير، واروح قاصص كده ببساطه جدا. ولا انا كده قصيته خلاص. الدعامه ظهرت قدامي اهي اهي اهي، سهله جدا. بجيب زي ملقاط او اي حاجه زي كده، الدعامه قدامي اهي، ابتدي اخرجها بالراحه خالص من العيان. الاولانيه خرجت، والثانيه الناحيه الثانيه قدامي برضو اهي الدعامه والخيط بقيته. الدعامه اهي سهله خالص اهي، بخرجها برضو ببساطه جدا. بكده خلصنا الدعامه، ما بتاخدش اكتر من دقيقه او 30 ثانيه.